جمعيه كيعطوك هذا préservatif، كيعطوك la PrEP. هما اللي كيساعدوا المجتمع وكيساعدوا المثليين وكيساعدوا الدريات اللي كيخرجوا للشارع بالليل، كيساعدوهم على الدعاره و préservatif وشحال من حاجه، وشحال من les meublés فيهم قواده، وشحال من حاجه، les centres ديال السبا هنايا، شحال les salons، شحال من حاجه، وما كيديروش الاجراءات الامن الوطني. السلام عليكم متابعي قناة دي زد نيوز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد كما عودناكم ديما جديد مع مملكة طاكوستان، مملكة 10 في عقل، مملكة الزلط والتفرعين، مملكة العياشة مشرطين الحناك اللي معقدتهم الجزائر ينوضوا ويرقدوا فيها. المهم خوتي، باش ما نطولش عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو مع بعض، فرجة ممتعة. انا كنطالب بشي جمعية ولا كنطالب بشي اخ يكون في خارج البلد. انا نصايب ال passeport، نصايب la carte nationale. كنطالب انا داك السيد يساعدني ويشوف من حالي. انا كنقلب على numéro التليفون ديالو، صوفيا طالوني، كنقلب على numéro التليفون ديالو باش ما كان يعاوني يساعدني. لا، كنت تواصلت معاه ولكن مشى لي الهاتف النقال دي، فهمتي؟ سولك سوا. تا هو مشى لي الهاتف، ولكن دابا هاز تليفوني. النفسانيه ديالك مدمره. مدمرة بزاف، ليل ونهار كنبكي ليل ونهار. انا ما كرهتش نخدم ونجمع راسي، ما كرهتش شي واحد يساعدني يلقاني كاخ. ترجع راجل. لا، نقدر نرجع راجل ولا خدمت، الا ما خدمتش، فهمتي؟ ما نبقى. تربطش ليا الرجولة بالخدمه. المادة. بالماده. ولكن الرجولة راه فيها وفيها. بحالاش؟ فيها وفيها. الرجوله اللي كيفيق مع 6 ديال الصباح، كاين شي واحد كيفيق مع 3 ديال العشية وكيقول لك انا راجل، راه ماشي الرجله هي هذيك. كاينه مش معقول، ولكن ما حاولتيش تفكر ترجع راجل؟ اه. ما فكرتيش ترجع؟ ومالي، انا راه d'accord، ولكن انا بصيفتي مرا، علاش؟ كيفاش d'accord سيف شي مرة ولا شويه؟ انا لا، انا كنرتاح هكا، انا كنرتاح هكا. مع الرجال ولا؟ انا كنمارس مع الرجال ونقدر نمارس مع مرا، ولكن ما كنرتاحش، فهمتي؟ الميول ديالي. تمارس معها عادي. نمارس مع مرا، علاش؟ حيت انا ماشي d'accord، راه d'accord. ولكن الهيئة دابا انثى. هيئة انثى، انا كنبغي نخرج دايرة بحال هكا. واش كترتاح تكون ذكر وتكون انا أنثى؟ مرتاحه. ذكر ام انثى؟ ذكر. شنو رسالتك للمجتمع باش يرحموك؟ رسالتي المجتمع، الناس يزموا فيهم ويعزوا ولادهم. الدنيا دواره بحال ما كانت الصابون، اللي ما صب اليوم يصب غدا. شحال من واحد طلع بحالي، شحال من واحد راه كان كيعايرني، انا كبير ال tournage ديالنا كان كيعايرني وكان كيضربني وشحال من حاجه، وانا كنت صغير وما فاهم والو. حكم عليا المجتمع، هو حكم عليا وهو والمجتمع، وانا باقي صغير وما فاهم والو. تعرضتي شي اعتداء في الصورة؟ اه، اعتداء، ضرب وجرح، اعتداء في الدبر ديالي ولا شي حاجه، لا. لا. لا، عمرني تغتصبت. انا هنا وهنايا انثى، ولكن جهاز ذكري انا ذكر. انا كنعترف براسي انا ذكر من التحت، ولكن من هنا وهنا قلبي ودماغي انا انثى. عادي صعيب. كاين العيال. انا دريه، كنعتبر راسي دريه، ما كنعتبرش راسي كاين دري. العيالات اللي هما شا هما بحال العكس. كاينين عادي، الميول ديالهم كيميل لهاد الاطروحات هادي. يعني تتكون هي مرا وزيد عليها صاحب مع العيال. اه، مرا وكتزيد عليها كتصاحب مع الدراري. ال fantasme ديالها كيميل للمراة، ما كيميلش للراجل. تقدر ما ترتاحش، تقدر تتزوج، دير وليدات، دير شحال من حاجه، ما غاداش ترتاح مع الزوج ديالها، غادا ترتاح مع انثى بحالها. شنو هي رسالتك للمجتمع؟ رسالتي للمجتمع عادي، انا عايشه دابا مع المجتمع عادي باش ما قسم الله عليك. رسالتك لشي جمعية باش تبناكم؟ ها؟ رسالتك لشي جمعيه. شي جمعية تساعد، الجمعية تساعد حتى الدراري اللي ما خدامينش، تساعد شحال من واحد بارك، شحال من واحد مريح، شحال من واحد ما عندوش، شحال من واحد مسكين ال salaire ديالو كاع ما كيكمل ليه غير في الخدمة ديالو، ال salaire ديالو كاع ما كيقدر يكمل بيه حتى السيمانة فاش كيكون خدام ولا شي حاجة ولا، فهمتيني؟ المجتمع ديالنا مسكين راه فاشل ولا ما بقاش. راه الثنائية اللي ما فهمناش، قلتي عقلك قلبك. وفي قلبي انثى، ولكن الجهاز الذكري ديالي راه انا راه دري ماشي دري. كتلقى الميول ديالك. اه. كتلقى الميول. انثى. تفكر دير عائلة وتبعد على هادشي وترجع؟ ولاش غادي ندير عائله؟ مالي؟ واش غادي نتزوج انا وغادي نولد؟ انا اصلا باغا نتزوج ونولد، مالي؟ اش غنتزوج شي بلاد اخرى؟ كون كنت انا تزوج وتولد. انا ما كرهتش نكون دريه والده عندي الاولاد وسد عليا راجلي، وهذا بقى فيا هادشي bizarre، هادشي شي تقول. علاش؟ لا، ما كاينش bizarre. ما يتقبلوش انت دابا العقل. انت دابا تنشوفك انا في صور سمراء وانت راجل، انا راه دوختيني. هادشي تقول اول مرة تشوف. علاش غادي نقول bizarre؟ لا. شي حاجة bizarre غادا نقولها، كنقول شي حاجة راه كاينه في اي مجتمع، في اي دوله، في اي بلاد، في اي. كما شفتوا خوتي، كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش تشاركونا بارائكم وتعليقاتكم وديروا لايك واشتراك للقناة اذا عجبكم الفيديو. طبعا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.